وقصيدة تأتي الملوك غريبة قد قلتها ليقال من ذا قالها. ما إعراب غريبة يا بشرى؟ غريبة صفة. يا سلام، لمين؟ لمين؟ لحظة لحظة بالله، لمين الصفة؟ لفاعل تأتي. غريبة. صفة لفاعل تأتي. لا لا، غريبة القصيدة. لقصيدة. نعم. طيب جينا على الإجابة. نعم. هلا أنا بقول وقصيدة تأتي الملوك غريبة، المفروض إنه المنعوت أو النعت يتبع المنعوت بتذكيره بتأنيثه غريبة وقصيدة، كيف صارت؟ جوابك صحيح بس عللي. بجوز لأنه طب قصيدة شو إعرابها؟ مجرور بربة وقصيدة. أو هي أصلها شو لازم تكون؟ مرفوعة لأنها مبتدأ. يا سلام عليكي، ما شاء الله عليكي.